صحيت وليد حومتي، كاش ما يخصك راني هنا. يا ابن عمي شحال صعيبة. ترى ويش شبيبة، رجعت لكم فيديو جديد بلعبة جزيرية جديدة اسمها هو محاكي القرقوط. اللعبة هذه عبارة عن مطعم نطيبوا بها ماكلة زي الكبدة والفريك والخبز وياسر انواع ماكلة متعددة، ولازم يعني نفتحوا شوية غرف ونشتروا ادوات جديدة ونستقبلوا زبائن جدد، وكان ان شاء الله ما ندوش كشما procès ولا زوج ولا. وقلنا نبداو من اللعبة المحاكاة الجزيرية الأسطورية. والله ما دريت بالغدرة في زيد صوت. مطعم وانا صافي بنيتي ما عندي okay. نقصان. التحكم معليش مقبول. صباح الخير في إذاعة العاشرة صباحا، وأبرز العناوين: لعبة جزائرية تنتشر في ربوع الوطن إيه؟ وتثير اهتمام الشباب الجزائري. ايوه. لعبة تسمى بلعبة محاكي قرقوطي. آه، اعلان عن نفسه. خبز في ذبان la poubelle. المهم خلاص خبز في المخزون. ايوه ما لعبين ذاك. okay. كران فريتومنات كران معقودة كبدة مايو ما ماريني شو ماريني هذه؟ ما ندري. okay المخزون. okay ايش عندنا؟ من هنا نشري، لازم نشري خبز قبل. okay نشري خبز، شرينا خبز، نشرو كبدة. هي شي مواصفات اصلا يعني حوصلة. ما ندري. حبس حبس سكر سكر. okay ايش هذا؟ ال PC. okay لازم تلحق مستوى 3، لازم نلحق مستوى 3. كم مستويات ثانية في اللعبة هذه؟ راي مستوى 1. تعليقات الأساطير. هذه تعليقات شو ربي يبارك. لازم يا جماعة تكتبوا تعليقات مثلا، باغي يخليكم يعني باغي ندير كيما هذا السيد، باغي ندير تعليقات. خذ. okay لازم ندير الخبز تعبى ثواني كيف نعبيه وين ندير ساندويتش. اصلا ذاك نفتح حانوت قبل. okay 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 okay, okay. مفتوح. هيا روح روح روح، ادخل ادخل ادخل. هيا يا سيدي ما هيا تربع علينا خلينا نبيعو. وراكم هيا هيا كما راكم شايفين يا جماعة المتجر مليان. السيد السلام عليكم مصطفى، وربي يبارك خو راك شباب. السلام عليكم. واش خويا ريقلنا واحد. اخويا دير لنا كسكروت كران مع الهريسه. كسكروت كران. okay كسكروت كران ولا كسكروت كران كبده مقرو كران. ما عندناش عاد كران هذا. المخزون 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 كران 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 حمص، هريس، هريس هذه. يا صديقة راني مازال نستنى. اسمح لي اسمح لي، وراهي كران هذه. بيض بطاطا مايونيز هريسه حمص خبز كبده صدر دجاج. وراهي كران هذه؟ كران مين نجيبها انا كران؟ يا مستاش كران شي قبل الكران. مين الكران انا هذه؟ الكران فين مخدومه؟ الكران كران هذه زعما صاي اني اللي طولت عليا بزاف. كران مقادير. مكان. رحت رمك ثاني خلاص انا بديت نتعلم اصلا. okay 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 okay. شوفوا نشرب من كلش حاجه. اشري هذه وهذه وهذه. والله غاليين. يا les hommes خاصني ساندويتش راني ميت بالشر. ميت بالشر هاني على بوي بالشر تاعك. اودي. دير لنا كروت كران مع الهريسه. كران مع الهريسه. okay تربح. اصبرني دقيقه برك. فين طيب طيب خويا خويا اصبرني دقيقه برك. طيب ممكن واجد كران صح؟ انا كرشي راهو يدور فيها سيمي وانت راك طولت تما تبان لك حاب دير بيا الهده. اسكت بارك انا جبتك. صحيت وليد حومتي، كاش ما يخصك راني هنا. طلع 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 خويا طلع صح كثر غاك. جيب انا معك صحابك قدوه. yes اول كسكروت تم بيعه، لازم نبيعه ياسر. والله محاكي زين هذه عجبتني. تفضل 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 يا خويا. هيا خويا تهلا الساندويتش فيه ظريف قبل ما يجي الغاشي. متهني خويا. خويا درنا كسكروت كاران مع الهريسه. يا جماعة كنت نسيت الكاران، هذا ورا الكاران. لازم ندير، لازم نطيب. يدي I love you. كنا دقيقة ورا. خلاص خلاص ماشي. كاران الهريسة. طولت، انا في نص ساعة نستنى. هاك تفضل. في حق ما طولت، ان شاء الله يكون مليح. متهني مليح. هو والله قالت هذه لازم نطيب حمص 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 حمص. نسيت الكاران هي معفلة. يا les hommes خاصني ساندويتش، راني ميت بالشر. كرامة على الهريسة. طلع هاك هريسة بيع. صحيت وليد حومتي، كاش ما يخصك راني هنا. متهني ان شاء الله برب. لازمني حمص. هات حمص. باي خلينا نمسح حمص. لازم لي طيب حمص طيب حمص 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 حمص. السلام عليكم. لينا ساندويتش كالعادة خويا، الله يحفظك. كران مع المايونيز. مايونيز عندي هنا. عندي مايونيز عندي مايونيز عندي مايونيز. سكيل كران كران هي كران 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 مع المايونيز. بيع. تعجبني كي تهلا، هذه الحاجة اللي خلاتني toujours ناكل عندك. يا ولدي نطلع فيكم، روحوا بق جيبوا لنا اصحابكم بق ورجعونا غدوه. طيب الحمص. تصماطة يعني مكشقاش ياسر. تفضل خاصك. والشيخ ريقي كيما موالف ريق. متهني. تسعة كاران مع المايونيز. يا الله. نعيشوا غاية راك فاهم. وي مثل. يا les hommes خاصني ساندويتش، راني ميت بالشر. ديرينا كسكروت مقعودة مع مايونيز. مقعودة، شو مقعودة؟ مقعودة، شو مقعودة؟ كيف تخدم مقعودة؟ بطاطا، مايونيز، هريسة، حمص، خبز، كبدة، دز. انا كرشي راهو يدور فيها سيمي وتراك طولت، تما تبان لك حاب دير بيا الهدة. هي ندير بك هردة، روح بغينا هدك تو وجمعت. يا واحد وراحت. تخيلت. لك فين ندير مرقوطة ولا هذه؟ مقعودة. فين ندير مقعودة؟ مقعودة هاي وراهي كاينة مقعودة. تما انت خويا شوية ريقنا ساندويتش. كران مع مايونيز. كران مع المايونيز صح؟ المايونيز اي صح. بيع. هذا هو ساندويتش وعليه. السلام عليكم. مقعودة مع الهريسة. مقعودة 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 مع الهريسة مع الهريسة. بيع. صحيت العزيز. يا ولدي متهني. السلام عليكم. واش زين؟ يا العزيز اعطيني ساندويتش يا اخو، انا حاب نبدا ناكل. كران مع الهريسة. okay كران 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 مع الهريسة. كران استغفر الله مع الهريسة. نطلع فيك حبيبي. بيع اللي وراك. السلام عليكم خويا. ريقل ساندويتش. مقعودة مع الهريسة. مقعودة مقعودة عندي ما عنديش مقعودة. اصبرني دقيقة بر. دقيقة ما نطولش عليك. تمام. ورا المقعودة يا جدة. كران كران حسنا مقعودة. المقعودة في المقبس. استغفر الله العظيم. رانا نباتو. ما نباتوش ما نباتوش. هاي مقعودة مع واش؟ مع الهريسة. هاك صحيح. يا les hommes خاصني ساندويتش، راني ميت بالشر. كران عندي كران عندي كران عندي كران عندي خبز تم يعني. اصبر اصبر زين اصبر. شو قلت خلاص؟ كران مع كران مايونيز. انا كرشي راهو يدور فيها سيمي. صحيت وليد حومتي، كاش ما يخصك. مقعودة مع المايونيز. مقعودة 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 مع وش؟ مع المايونيز. تفضل. هاك هاك تسمح. روح. هذا هو ساندويتش. السلام عليكم. كران مع المايونيز. كران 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 مايونيز. بيع. يا الله يحفظك خويا. السلام عليكم خويا. ريقل ساندويتش. خلصك خلصك. مقعودة مقعودة بالمقلع. اوف يا ابن عمي شحال صعيبة. Okay يا شباب، اظن هذا سنتوقف هنا. اذا عجبكم الفيديو ممكن نسوي جزء ثاني حسب التعليقات. اذا وصل 150 تعليق، استغفر الله العظيم، اذا وصل الى 150 like ممكن نسوي جزء ثاني. اذا سألتوا ليش الفيديو قصير، بس لانه صراحة منشغل وكان الفيديو ذا كتير صعب وانا تعبت صراحة وعندي اشغال كثيرة، لهكذا السلام عليكم. I don't wanna live a lie, lie, lie.